मुसाहिब नंबर 59। तशरीफ लाएं, जगह दे दें। माशाअल्लाह। अव्वल तो वो ले गया बच्चा याददाश्त। बिना अव्वल के उनकी कोई नहीं, देखना अभी और क्या फैसला होता है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. بس दूसरा सूरत أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا
فجعلنا مع القوم الظالمين ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن سلام عليكم ونادى أصحاب النار ونادى أصحاب النار أصحاب ما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. सभी माशाअल्लाह बाज़ौक़ भी हैं यहाँ पर। देवबंद की चूँकि सरजमीन है और बहुत ही दिलजमई के साथ प्रोग्राम को सुन भी रहे हैं और इस लायक हैं कि पोजीशन वो खुद ही दे देंगे। अभी मैं थोड़ी बात करूँ कबल इसके